أنا اسمي تامر، واليوم رح يكون معي المهندس عبد الله والمهندس عمر. بنشكركم على حضوركم. إن شاء الله الإيفنت يكون مفيد وفيه يعني معلومات تفيدكم. حكوا لي كأنه يعني نص طلاب ونص شغل. يا ريت لو نعرف مثلا كم حدا منكم لسه عم بدرس حاليا. أوكي، فعلا تقريبا 50% حتى أكثر شوي. والباقي بيشتغلوا. في حدا بيشتغل في مجال التك، تكنولوجيا الديتا، ولا مجالات تانية؟ حلو حلو حلو. شكرا انكم جيتوا. راح اعرف عن حالي شوي. انا تامر، درست هون في الاردن، بعدين انتقلت لابو ظبي لجامعه نيويورك في ابو ظبي. عملت اقتصاد وكمان ماينر اللي هو يعني ما بيكون الدراسة الرئيسية بمجال علوم الحاسوب. ليش حسيت الاقتصاد ما مش كثير يعني إشي فيه سكيلز، اشياء براكتيكال، يعني كان بدي اشياء جد اقدر اطبقها بالشغل. وبنفس الوقت كثير كنت محتار، يعني ما كنت عارف ايش بدي ادرس كطالب جامعي. ولما بلشت شغل اجت لي صدمة الحقيقية، يعني انه كيف الفرق ما بين الحياة في الجامعة وحياة الشغل. وخصوصا روتين 9 ل5، ويكون بس انك عم تشتغل، ويعني تعرف الطالب عنده حرية اكثر من الشخص اللي بيشتغل. فالموضوع جد يعني شوي كنت ازعجني، يعني انه هل حياتي فعلا هلا رح تكون بس هاي الوظيفة ومش اشي اكثر، يعني اللي هو كان جدا مختلف عن حياتي كطالب جامعة. ومن هون حبيت يعني اسال ناس ليش اخترتوا هاي المجالات، يعني هل فعلا انت بتحب مجالك ولا والله اخترته عشان دراستك بهذا المجال. وشوي شوي يعني بلشت اعمل مقابلات واصورها زي اللي راح نعملها اليوم ان شاء الله. وحبيت يعني كمان اشارك هاي المقابلات مع الناس، ويعني تكون تجيب لهم معلومات انه هذا الشخص مثلا بيشتغل في التكنولوجيا، كيف وصل هاي المرحلة، شو الاشياء المتطلبة كانت منه يوصل هاي الوظيفة، الى اخره الى اخره. فان شاء الله اليوم رح يكون نحكي عن احنا مجالاتنا المختلفة. انا بشتغل في تحليل البيانات حاليا في بريطانيا مع شركة تيك توك. طبعا المهندس عبد الله غني عن التعريف لمعظمكم يعني، بس اللي ما بيعرفه هو الرئيس التنفيذي لشركة شاي. فراح يحكي لنا أكثر عن خبرته في بناء الشركات، وبرضه راح يحكي لنا شوي عن شاي اللي مهتم بالكورسات، اللي حاب يعني يصير أحسن بمجالات تحليل البيانات والاي اي. طبعا المهندس عمر عنده خبرة في الديتا ساينس أكثر من 5 سنوات، فراح يحكي لنا عن تجاربه المختلفة وكيف هلا عم بيكون هو السي تي او لشركه في اسبانيا عم تشتغل في مجال الذكاء الاصطناعي. اذا حابين تحكوا شوي اكثر عن خبراتكم. مهندس عبد الله، يعني انت بلشت في بناء الشركات ودرست هندسه طبعا، اللي هو مجال مختلف عن اللي بتعمله هلا. فاذا بتقدر تحكي لنا شوي عن هاي التجربه، وكيف بلشت بمجال انك انت بدك تبني شركات، وهلا كيف وصلت هون لشاي. اول شيء يعطيكم العافيه واهلا وسهلا بالجميع صراحه، وثانك يو تامر على الانترودكشن، بالعكس، واهلا شكرا فيكم في لشاي. شاي. طيب اول شيء بدي احكي عن شاي، بعديها مثلا هيك بريفلي عن ماي همبل اكسبيرينس، بعديها هيك بنعطي عمر مايك. as simple as this as at شاي احنا رسالتنا في تمكين الشركات بتكنولوجيا الذكاء الاصطناعي. كيف بننفذ هاي الرساله على ارض الواقع؟ بنقدم خدمات AI product consultation, training، واخر شيء ريكروتمنت واوت سورسنج للتالنتس. وبنشتغل بمكتبين الحمد لله بعمان وبالرياض، فعندنا اكسبوجر منيح على السوق الاردني واكثر كمان على السوق السعودي الحمد لله والشركات السعوديه. كعبد الله انا خبرتي برضه همبل 9 سنوات في مجال البرودكت مانجمنت. يعني كانجينير كلنا رياضيات مناح شاطرين، بروبلم سولفر ما شاء الله علينا، فبس بنضيف التكنيكال تولز عليها اللاير وبندعس في عالم الاي تي. والكل يعني كثير من اصدقائي صراحه الهيد اوف اي اي اند داتا ساينس ديبارتمنت بكثير شركات، اغلبهم كمان من انجينيرنج باك جراوند. مش بس يعني انا شوي ابعد كسيفل انجينير، عشان هيك من المهتم بالاداره المشاريع، فانتقلت من اداره مشاريع لبروجكت مانجمنت انتو البرودكت مانجمنت، اداره المنتجات الرقميه.
بس اصدقائي مثلا بميكاترونكس، ميكانيكال، الكتريكال، برضه يقوم اكثر ديب. برضه هسه مهندس عمر راح يحكي اكثر عن يعني خبرته في هذا المجال. بلشت كيف تعلمنا البرودكت مانجمنت باي دوينج. I established 3 startups companies وهمبلي يعني اكلنا 3 كفوف. بس اول واحد طبعا فروم اختيار الاسم انت للاكزيتنج كامل بكل الستارت اب ستيجز، طريق يعني المشقه بسموه. يعني كل الستيجز، اختيار اسم، براند، بروبلم، تارجت اودينس، جو تو ماركت استراتيجي، ام في بيز، جو برودكت لونشينج، iteration على هذا البرودكت، جروث سايكل، ماركتينج، ليجل، وشركات وقوانين شركات وقوانين وما الى ذلك، وتراخيص والى اخره، حتى اجراءات التخارج يعني بشكل اساسي. فتخرجت من واحده من الشركات ببيع حصه، واحده ليجل اكزيتنج، واحده لا فيلد ستارت اب. فيعني هيك منوعين فكل واحده لها بصمتها صراحه. فيعني هي as simple as this صراحه. فالمايك معك عمر. يعني بتعرفش من وين تبدا بعد انترودكشن ما شاء الله رائعه زي هيك يعني. It's definitely يعني a flourishing يعني experience to be here. شكرا تامر، شكرا شكرا لك عبد الله. يعني صراحه اكيد طبعا مبسوطين بالجميع هون. اسمي عمر الحوري. some of you might know me, some of you might not know me. احتمال في طلاب جزء من الكوهورت اللي اعطيته صحيح موجودين في بعض الاشخاص I can recognize very well. حاليا يعني انا اعطيت كورس هون في شاي، وصراحه من افضل الاماكن. انا I call it home sometimes just because of the people here, the culture, طريقه التعامل مع بعض وهيك. I have a really humble past. Someone who just started as an engineer. درست في جامعة العلوم والتكنولوجيا just في 2015. خلصت around 2020 2019 right. اشتغلت في شركة موضوع. I think some of you guys know it. اشتغلنا في الإيمج ريكوجنيشن، في الأوديو بروسيسنج، automatic speech recognition للبانكينج ابلكيشن، لمجالات البنوك والفنتك. بعديها رحت على شركه سايتك موجوده هون بالاردن. فانا انسان، انا بلدي يعني I'm right here. ما طلعت من الاردن. اسست الشركه وين؟ اسبانيا. اسبانيا. It's definitely the story will get there. نعرف ليش اسبانيا كمان. of course يعني كل دول العالم. of course it is something that I'm really very happy to discuss اليوم. فتت سايتك عادي as a data scientist. This is where I found my shine. بدأنا نشتغل على حالنا كثير منيح. Just for background أنا مخلص network engineering، فما له علاقة في ال artificial intelligence with a really humble GPA. It's a very good GPA. بس ما استعملت إشي تقريبا. I don't want to sound إنه يعني very over it، بس إنه لا، استفدنا من الجامعة كثير، لكن ما استفدت كثير من networking skills اللي هي بالمجال الشبكات والسكيورتي. I didn't find it amusing للأسف. بعد سنة رابعة يعني too late already. بعد سنة رابعة اكتشفت إنه it's something that I don't want to do. دائما السنة الرابعة هي صدمة. Absolutely. يعني I had the privilege to visit many places around the world to get to meet fantastic people like yourself and many people here actually. خلصت من سايتك، اشتغلنا على مشاريع عظيمة جدا، تعلمت شغلات عظيمة جدا. أنا كنت متأكد من شغلة إنه بحس أول 7 سنين من حياتك مش انه بعد ما تخلص جامعه، لا، لما بدك تبدا تبني الكارير تبعك بتخيل اول 7 سنين هم الانكر تبعك. I think الكارير شفت بعد هيك بكون شوي اصعب، بس definitely possible. صحيح. In which experts like Shai exist today to help people do career shift. بس لكن ضليتني مركز. بعديها I met someone. His name is Miguel. Probably he's watching it currently. Who's the CTO of Elite Innovation Hub, which is my current company that I work at. I met Miguel back in Egypt at the World Youth Forum. اسمه مؤتمر شباب العالم. حلو. بيصير I think once a year. I was invited actually when I was an undergrad. يعني كنت لسه طالب جامعة. I don't know how I actually got accepted. Just fun fact. يعني بس إنه مشيت وقدرت إني أدخل. I met him there.
We talked, we exchanged conversations for the past years, and then suddenly like when I hop on board, I'm thinking of establishing something. يعني بحاول ابني شغله. something clicks خلاص. Absolutely, especially هو شاف ال AI era وشاف كيف الدنيا قاعده بتتغير. يعني it's like the early days of the internet. كيف زمان لما اجى الانترنت pretty much ال LLMs والchat GPT, it's pretty much like كيف ال LLM الانترنت لما بدأ it's the same thing. انا بالنسبه لي يعني صح. right صح. فيعني كانت الفكره انه خلص let me take this risk of Spain. Okay, what's the role? Oh, it's a really high responsibility role. أنا بتخيل leadership, being a leader is not actually, it's not a rank. It's not something that you should be proud of. It's actually, it's something that you deserve, or something that you actually built within you. اللي بيصير في كتير ناس بيصيروا leaders بس they don't do what they are expected of. صحيح. I always thought of myself as someone who can actually be influential, and it happened to be true. والحمد لله حاليا بنشتغل في مجال القانون في إسبانيا. We are trying to disrupt the legal market using LLMs. اليوم حاليا عندنا one of the biggest clients اللي منكم حضر سوتس على نتفليكس. طبعا يعني اللي بيعرف بيرسون هاردمان ببساطة احنا we are dealing with Person Hardman. It's our ظهرنا زي ما نحكي يعني. فاحنا بنشتغل حاليا مع ناس كبار كتير في يوروب. Today we're expanding in Portugal. They were in the Middle East. رايحين leap by the way on the 9th of Feb just to try to explore the Middle Eastern market في مجال القانون. فيعني I know it's a long introduction بس لكن بالعكس اعطيتني ماتيريال يعني لبكره بنقدر نقعد ونحكي. بس it is pretty much واحد. انا صراحه شخص كتير simple, very systematic, and I do have the teaching skills in which Abdullah has actually made me figure it out through Shai. يعني انت حكيت عن موضوع leadership, being a good leadership and management. You are a good leader because good leaders are good teachers, and you are a good teacher and mentor. I noticed this. فيعني يعطيك العافية. Gracias, muchas gracias. هيك انتقلنا من بلاس اسبانيول دقيقة ترجم ثالث. بالعكس شكرا يعني لوجودكم معنا. وفي شوية يعني نقاط ذكرتها اللي هي الكارير شيفت. فأنا متأكد يعني لما سألنا مين منكم بيشتغل ما كان كثير ناس في مجال التكنولوجيا. فإيش من الأشياء اللي راح نحكي عنها اللي هو إنه كيف إذا أنت مش بمجال الديتا أو التكنولوجيا كيف كمان إذا حابب تفوت في مجال التكنولوجيا أو الAI أو تحليل البيانات كيف تقدر تعمل هذا الشيفت. فهذا الأشياء اللي راح نحكي عنها. بجوز لو نبلش يعني نحكي شوي عن الحياة اليومية لحدا مثلا بيشتغل بسي او مثلا تحكينا شوي عن برودكت مانجمنت سي او وكمان مثلا از داتا ساينتست شو كنت تعمل وكيف تغير. هلا انا بقدر ابلش شوي احكي عن تحليل البيانات وايش محلل البيانات بعمل. انا بلشت شغلي في شركة امازون وكان شوي الوظيفة يعني مش 100% تكون انت مركز على تحليل البيانات لانه كان فيها شوية سبلاي تشين. وكان الهدف من التيم تاعنا اللي هو يعرفوا كم عدد السواقين اللي بدنا اياهم بالشارع لل 13 اسبوع الجايات. فيعني اللي كان مطلوب انه كان في تول تحط فيها فايلز اكسل بتطلع لك اوتبوت وهي زي اوبتمايزيشن تول يعني بتعمل اشياء ماثيماتيكال كالكوليشنز وبتطلع لك انه والله لهذا الاسبوع حسب الديماند اللي احنا يعني بنعمل له فوركاستنج هل قد بدنا ناس يسوقوا مثلا الى اخره. فاللي حاولت اعمله لانه انا مش كثير يعني كنت مهتم بمجال السبلاي تشين طبعا مع احترامنا لاي حدا بيشتغل في مجال اللوجيستكس والسبلاي تشين ما حسيت حالي راح ابدع في هذا المجال كثير. فحبيت شوي لاني كنت في شركه فيها تك وفيها الداتا فقلت لا خليني استعمل الاشياء اللي عندي احاول افوت في مجال تحليل البيانات. فاللي كنت اعمله مثلا لانه الاشياء اللي بالاكسل بدها تحضير كنت والله استخدم شويه بايثون اسرع تحضيرها يعني البروسيس بدل ما تاخذ 3 ايام تصير تاخذ ساعات يعني. وشوي بنيت هذا السكيل سيت ورحت على تيك توك. هلا تيك توك كان الشغل شوي غير
اذا حابين يعني مثلا احكي شوي عن ايش محلل البيانات بيعمل بيومه، بيعتمد كثير على وين انت عم تشتغل. يعني في محلل بيانات جايبينه بس يطلع ريبورت اسبوعي مثلا، هذا بيكون هيك شغله. في محلل بيانات لا، بفوت اكثر على البزنس والاستراتيجي، بشوف والله انا عندي مشكله بالبزنس. يعني مثلا اعطيكم مثال على تيك توك، في شيء اسمه تيك توك شوب اللي هو انا وين بشتغل، اللي هو فكره زي امازون وانستغرام كومبايند. يعني انت على التطبيق بتروح بتشوف فيديوهات، عجبتك والله الجاكيت اللي لابسه بالفيديو، دغري بقدر اشتري الجاكيت وبضل بالتطبيق. يعني ما بطلع على ويب سايت البياع او الشخص اللي عم يبيع الجاكيت. فانا عم بشتغل مع تيمز الكومبلاينس، يعني كيف نتاكد انه البرودكتس الموجوده جد هي برودكتس يعني ما فيها فرود. اذا حدا بيقول هذا مثلا نوعه اديداس، كيف تاكد انه مثلا اديداس مش اديبس، لانه مرات بيلعبوا بالكلام. ولازم يكون عندك موديلز تتاكد انه لا والله هذا فعلا الجاكيت يعني ماركه الصح زي ما هم كاتبينها الى اخره. فبيجينا مثلا ريكوست، يعني والله يا تامر احنا هلا عم بنبيع برودكتس بس عم بيجينا انه شكاوي انهم اكسبايرد. شوف لنا لو بدنا نشيل هاي الاكسبايرد مثلا البرودكتس شو بيكون تاثيرها على مبيعاتنا. فهذا سؤال واحد بالبزنس اجى سالك اياه. فهذا جزء من دور محلل البيانات، اللي هو يفهم المشكله اللي عم تواجهني انا كشخص بالبزنس. يعني انا واحد اجى قال لي البرودكت اكسبايرد، طب كيف عرفنا انها اكسبايرد؟ من وين عم توصلنا الشكاوي؟ شوي شوي هذا بيكون جزء من الدور يعني كمحلل بيانات. بس تفهم المشكله البزنس بروبلم، في بيجي شويه اكثر انه الكريتيكال ثينكينج. طب انا عندي هاي المشكله، كيف بقدر استخدم البيانات اللي عندنا بالشركه اعرف والله تاثير اني شلت هاي البرودكتس؟ يعني والله بكون عندنا تيبل او يعني داتا معينه فيها كل المعلومات عن البرودكتس، بعدين في تيبل معينه فيها السيلز، فبدك تكتب كود بسيط تعمل جوين للتيبلز او شيء، والله تعرف انه اوكي هدول البرودكتس بعناهم من هاي الفتره فعلا كانوا اكسبايرد، هالقد بعنا منهم. فاذا بنشيل هدول البرودكتس تقريبا هذا الامباكت من انه اذا شلنا البرودكتس. هذا كمان شيء معين. في جزء او جزء ثالث من دور محلل البيانات، اللي هو طب انا عندي البيانات هاي وعندي الانسايتس وعندي المشكله وطلعت الامباكت، يعني عرفت وقلت لهم والله بكلفنا هيك هيك هيك، بس لازم تشرح كل شيء عملته از تكنيكال بيرسون بالبيانات وهيك لحدا ما بعرف ولا شيء بتعلق بالبيانات. وهي سكيل مهمه جدا، اللي هو كيف انت تو كوميونيكيت التكنيكال ثينجز ذات يو've done لحدا نون تكنيكال اودينس او بزنس. وهذا كمان جزء جدا مهم اكيد از يعني سي تي او حتى رئيس شركه تنفيذيه، شيء كثير مهم لما بدك تشرح لحدا انه والله الداتا بتورجينا هيك، كيف تاثيرها عليك كبزنس وكيف بتجاوب السؤال اللي سالته. هذا تقريبا يعني رول المحلل البيانات. اذا في حدا عنده اسئله بنروح للاسئله بعدين، بس يا ريت كمان تشاركوا معنا مثلا كيف رول البرودكت مانجر بيختلف، واذا حاب كمان تحكي شوي عن الانتربرينور شيب كمان، هذا طريق لحال يعني نقدر نعمل عليه جلسه لحالها، بس بريفلي يعني هيك بشكل سريع اذا حابب. يعني ممكن نحكي عن رول الاي اي برودكت مانجمنت احسن. ندخل فيه يس داتا ساينس ندخل برول الاي اي. حكيت اي اي عمر ابتسم ابتسامه من هنا لهنا. ايوه. هسه كاي اي برودكت مانجمنت الباث فيها بيكون بالعكس. التكنيكال سايد ببلش من الباك اند والداتا، الاي اي برودكت مانجر ببلش من البروبلم والكلاينت وبيلد ات اب حتى تو ميت ان ميدل ما بينه وما بين طيب اول شيء ببلش انه بعد خلينا نحكي الاشياء الاساسيه ضل انه اي ايدنتيفاي ذا ماركت اللي انا بدي اشتغل فيه، البروبلم اللي انا بدي اشتغل عليها بعالجها، مين التارجت اودينس، لانه ندخل بالسولوشن ونيجي نحكي هون عن اي اي برودكت. فاذا انا بحكي عن اي اي برودكت وسولوشن فانا بحكي اول ستيب اي هاف تو كولكت داتا. فبنبلش بالكونسبت الداتا استراتيجي دايركتلي. what type of data should I collect, how I collect it, ايش الليبلز اللي لها, how I can store it, وهل هاي الداتا sufficient enough to build هاي الفيتشر which is البرودكت بشكل اساس. بعديها we handle it لا جماعه وين تكنيكال عند عمر الله ممكن بصير في هوش صغيره. ايوه do your thing مناقشه do your magic عمر.
فيعني هاي باختصار طبعا السايكل لاي اي برودكت كيف ببلش فيها. طبعا بحكي من الكلاينت سايد الكاستمر سايد انتل الهاندلنج ذيس تاسك مثلا التكنيكال تيم. طبعا هل هاي هون بيوقف الدور؟ لا، بعدها بندخل مع التكنيكال تيم نفسهم they build the feature، ندخل معهم بالاكيورسي ليفل، هل عم بيعالج المشكله بالشكل الصحيح، قد ايه هاي المشكله، قد ايه الحل هذا ريليفنت للمشكله، هل بيعالجها بالشكل الصحيح بالاكيورسي الصح، بيعطيني الادد فاليو الصح. بعدين ندخل بلوب اوف الايتريشن والاي بي تيستينج لها وما الى ذلك. then to collect more data and to funnel it again to go with the loop تبعت الايتريشن والاي بي تيستينج until we reach a certain point. خلينا نحكي انه خلص البروبلم سولفد done. الان هون ندخل بليفل ثاني بالبرودكت مانجمنت تشب هاي البرودكت، ندخل بموضوع الجو تو ماركت لهاي البرودكت، ندخل بموضوع الفيدباك لوب والإتريشن والكونتينوس إتريشن، لأنه أني داتا بروجكت أو أني تكنيكال برودكت موجود حاليا هو مش وان تايم ثينج وبالرفع. الأول شيء اللي عندك الكاستمر بيهيفير من وقت لوقت بيختلف، النيد بتختلف من وقت لوقت، فأنت لازم تحتاج يكون في عندك channels تجمع فيها اكبر قدر ممكن من الداتا تو مجر هاي وتو سي هاي الشفتس اللي عم بتصير بالبيهيفير تو ريفلكت باك، سو يكون في عندك الادوبشن ريت يكون فيها بشكل اساس عالي. فتو كولكت هذا احنا ايش بنسوي؟ هي داتا فانلز في النهايه، تو بيلد هاي داتا فانلز اللي من خلال احنا بنشوف التشينج ان بيهيفير بمختلف المتركس او الكي بي ايز الاساسيه اللي حسب البرودكت اللي شغال عليها او البروبلم اللي شغال عليها. يعني هاي بشكل بسيط. في مثال لو بتقدر مثلا تعطينا مثال على برودكت بنيته؟ اوكي، يعني مثلا لو نيجي نحكي يعني بريفلي بدون اذا في شيء ببالك. ما مشكله. يعني مثلا احد البرودكت اشتغلتها اسمها صافي. صافي عباره عن سوشيال ليرنينج بلاتفورم لطلاب الجامعات. think of it like فيسبوك، بس بدل ما تنشر بوست you are publishing your notebooks. حلو. تمام. فيعني احد النقاط اللي كنا بنركز عليها as simple as this، يعني simple metrics زي الداون تايم، قد ايه الكاستمر عندي عم بيقضي على البلاتفورم، قد ايه بيج عم بتصفح بشكل اساس، هل بيشير هاي الدوكيومنتس ما عم بيشيرها، قد ايه الابلودنج ريت، داونلود ريت الى اخره. فهي كلها عباره عن متركس زي سيمبتومز معينه بشخص من خلالها، وبعديها نحولها لاكشن فيتشر انهانسمنت، وبندخل بالتكنيكال سايد بشكل يعني مباشر. يعني هيك صحيح. شكرا. مهندس عمر، في اشياء حكاها مهندس عبد الله هو راح يعني انت يطلب مساعدتك فيها كمحلل او كعلوم بيانات، مثلا لما حكى انه بدنا نعرف البيهيفير تاع اليوزرز او هيك، تقدر تحكي لنا عن تجارب مثلا شبيهه كديتا ساينتست قبل ما تكون سي تي او؟ شو كنت تعمل مثلا؟ اذا في مثال برودكت معين اشتغلت او مشكله بزنس بروبلم معينه يعرف مثلا ايش كدور علوم بيانات. شايف اللي حكاه كله عبد الله كله ماركس از تشيك مارك، وبس الشغله اللي يعني الاساسيه جدا باللي حكاه كله is to manage expectations. صحيح. اللي جاب سيره الاكيورسي، جاب سيره الاوبجكتيف، انه اوكي احنا بنحكي مع الكلاينت وي ميك شور انه الريكوايرمنتس جاهزه، بس بنفس الوقت بنتاكد انه الاي اي موديل، لنفترض هون في تريننج بروسيس راح تصير، لنفترض انه هذا الاي اي موديل is feasible like something is doable because I have seen this statistic somewhere. I'm quite sure it's one of the big fours. طلعت هاي الستاتستيك. Almost 80% of the AI products they seem to fail. صح. Just because of not managing expectations مع الكلاينت. صحيح. And in which there were actually some management خلينا نحكي styles طلعت جديدة بظرف هاي الأشياء اللي صارت. To manage expectations مع الكلاينت is something very groundbreaking. I used to work on a product with one of the Fortune 500 companies بأمريكا. يشتغلوا في مجال السبلاي تشين in which I very much like by the way. بالبيرشبل ايتمز. حلو. خضروات. يعني شيء البخرب. absolutely. الشيء اللي اذا انتهت صلاحيته بالهيدك. ايوه. شيء بخرب كمان. يعني تخيلوا عندكم التفاحه خلصت صلاحيتها خلصت صلاحيتها كانك حرقت مصاري. صحيح. انت حرقت الفلوس خلص. absolutely. اما مثلا الكاسه
ما بتنتهي صلاحيتها. it could stay on the shelf على الانفنتوري وراح تضلها صح تستهلك كوست بالانفنتوري، تستهلك كوست بالانفنتوري صح. بقى في trade offs of course we're not going to go into this. بس مثلا إحدى things that I actually found quite amusing is I worked on this project for over 3 years just to forecast يعني توقع صح توقع مثلا الطلب على بعض انواع الخضروات والفواكه. طبعا العدد بالاطنان انت بتحكي عن millions and millions and millions of dollars في ماركت سايز over $5 billion. ف بتذكر احدى المشاكل in which I left the company بس انه احدى المشاكل was that the expectations weren't managed at the first stage of the product. I spawned in اللي بيلعب جيمز I spawned in بالشركه بلشنا ايش انه اوكي في accuracy 70% hypothetically that you need to meet. طب was this discussed with the team? 70% هاي accuracy ولا let's say if it's a classification problem. okay. إذا مثلا السعر راح يطلع أو ينزل it's a classification you can calculate an accuracy right. إنه مثلا accuracy is 70%. طب okay has anyone done some sort of like a POC or initial stages experiments صغيرة نتأكد إنه هاي accuracy doable؟ اصلا عندي هلا عندي الداتا اني اوصل لهاي الاكيورسي او عندي الموديل اصلا صح. Thank you very much. You might have the data but it's not structured. Do I need to invest time and effort بهاي الداتا لأحاول أخليها جاهزة للموديل؟ Sometimes we tend to forget those little details صح. in which عبد الله مثلا is very aware of. بس غير عبد الله I don't think so. في كتير أشخاص قابلتهم في مشكلة with sticking with the old school management sort of old school software زمان تتذكروا. I know many people will disagree with me over the web or home بس إنه خلص عندك requirements واضحة الكبسة حتضلها كبسة هون اللون حيكون أخضر لازم صح. لما تحط الماوس عليها حيصير في hover حيصير في اختلاف بالgradient وكذا خلص it's there right. والباك اند تكنولوجي probably it's been discussed وخلص وعرفنا شو الباك اند so probably the communication between the management and the team will be there of course بس ما راح يكون كتير involved زي مثلا AI product. فهاي الشغلات صدقا خلتني as someone who is fresh عظمه طري ولا لحمه طري بيحكوا عظمه ولحمه الاثنين صح. who is very well can adapt to new things. انا قدرت اني اغير او actually ما فيش شيء كان عشان اغيره اني ابدا بشيء جديد في منتاليتي جديده. ولاني كنت I'm a very good reader. I read lots of things either on the web or by reading books. كنت اقرا المانجمنت ستايلز وذا لين ستارت اب وكل الحفله اللي دخلت فيها وحضرتكم يعني شفتوا دخلتوا في هاي الحفلات وذا $100 ستارت اب وهاي الكتب يعني فتنا فيها فقدرت اخذ شويه نبذه عن الامور هاي. بس اكتشفت دائما I'm leading teams today small teams in which I have this motto or the slogan or العباره we often say it a lot which is customer centricity. بما معناها انه تركيز على المستخدم او اليوزر exactly which is a very very well known common management style or whatever you want to call it برا ممكن the Middle Eastern region. بس I found it very amusing and it works almost every time on AI products. يعني when I adapted this sort of style I made sure that I exist in every client meeting. Probably, of course, there is a gray area in which some team members will not be in the meetings. Of course, you know all of this. أكيد لازم يكون subject matter expert or an SME that must exist in every client meeting, especially when it comes to AI products. إشي له علاقة بالداتا, human behavior, customer behavior. هاي الشغلات بحب أسميها gray, things you cannot simulate. Right? The high communication skills. Thank you very much. الليدرشيب او البزنس بيكون دائما عنده انه احكي لي طب كيف بيشتغل هذا الموديل متاكد انه يعني دائما يكون عندهم هاي مع التكنولوجيا لهلا يعني ما بثق بانه طب انت كيف راح تقول لي راح يزيد او راح اشرح لي كيف. فهل بيكون الضغط عليك از ان اي اي او داتا هون يعني لنفترض جدلا كان non technical manager كان موجود في هذا الميتنج وما كان في technical person at that meeting راح نواجه مشكله اللي هي طب زي ما انت تفضلت طب الموديل حكى لي حيصير $70 سعر الحبه او البوكس
كيف عرف؟ هون طلع لنا نيو ثينجز، الاكسبلينابيلتي وميك شور ذات ذا موديل از اكسبلينبل. لما يجي يقول لك الموديل انه $70، طب كيف؟ صحيح. عندي فيتشرز، انت يو نو ذا رول، عندنا فيتشرز، والفيتشرز هاي طلعت، هاي نزلت، عندي مجموعه تيستس that I need to do in which هاي تيست تحكي لي اوكي since انه درجه الحراره الاسبوع الماضي كانت 37 degrees وقبل اسبوعين كانت 38 degrees وقبل 3 اسابيع مطرت، ف يوجوالي التراب الطين بتصير بالشكل الفلاني، فديرفور راح يطلع شجر اكثر، فديرفور راح يطلع ثمر اكثر، فالسعر صار فيه كذا. هون شيء somewhat you can put it in a sentence. صحيح. فانا صدقا if you want a successful AI product always focus on your customer. صحيح. It is something that I actually learned. أنا بالنسبة لي بحكي أنا تعلمت $1,000,000 من القصة هاي because I apply it today, and every single team member today in our team either gets into the client meeting or gets a full summary of the meeting. شو نحكى بالضبط وشو لأنه أنا ممكن أغلط. صح. وother perspective بدك ممكن يكون عندك team member عنده perspective ثاني. Absolutely. صحيح. كcommunication هون دخلنا by the way عشان هيك just for fun. يعني أحد الجوكس بيحكوها على البرودكت مانجمنت إنه ليش البرودكت مانجمنت طلع أصلاً؟ لأنه في ميس كوميونيكيشن ما بين التكنيكال سايد والكلاينت والستيك هولدر الأونر. صحيح. فجابوا حدا in between فاهم على المايند سيت تبعت الستيك هولدر والأونر، فاهم بزنس، فاهم الكلاينت سايد، وفاهم شوية تكنيكال، فممكن قاعد بالنص بس تو هاندلنج الكوميونيكيشن. بس والله يعني this is a challenge كثير، especially لما نيجي نحكي بعالم الاي اي والاكسبكتيشن العاليه. الان بدي اعمل كل شيء يعني احد مثلا بروجكت اشتغلنا عليها نيجي احكي كلاينت كان عنده unrealistic expectation للاي اي، ما دخلنا اصلا مع اي اي لانه ما في عنده اصلا الانفراستراكشر تو بيلد ان اي اي برودكت عليها، ما عنديش اصلا داتا، ما عنده البيانات. قلت له دقيقه شوي انسى الاي اي، نبلش هسه اي ار بي وسي ار ام، جمع داتا بعدين نحكي بالاي اي. تمام. فيعني اصلا ما كانت في الجريد تبعت الكهرباء حتى اغذيها بكهرباء، اغذيها باي اي تو بيلد اصلا مش موجوده هاو تو بيلد. فبرضه this is good بالكوميونيكيشن شانل دائما we deal with this سواء ككاستمرز او بشكل اساس يعني كاندفيدوال كاستمرز ككلاينت. وهذا الشيء ممكن حتى تحكي للناس اللي بده يشتغلوا جديد انه I think the way employment is actually going. الناس دائما بتحكي لا الامبلويمنت حتصير عباره عن agents وهايرنج كليك 1 كليك هاير ومن الحكي هذا كله وراح تتبدل وحيجيك اي اي انجينير حيمسك. مستحيل. I don't think so. ما مستحيل لانه في كثير في جوبس جديده بتطلع يعني الريبيتيتيف تاسك غير الممله الدم هيك خلص انبوت تو اوتبوت بيلد موديل زت اوتوميت. فهيك جد بصفي عند الهيومنز بوتنشال تو فوكس على مور استراتيجيك more exciting task يعني مهام اكثر حماس things that require using your brain even though you use your brain على الكودينج. او كثير في تاسكات مثلا الناس بتدخل بعقليه في مرات عادي لانه في تاسكات ريبيتيتيف بنعملها لما انت بتشغل الميوزك وانت ما بتشغل بادراك اوريدي شغال اوتوماتيك باللاوعي زي ما تشوف سياره اوتو بايلوت تمام. هاي التاسكات we should automate يعني صحيح. ليه انا ادخل بالاوتو بايلوت to focus on somewhat يعني verticality يعني انه خلص انا اركز اذا عندي سكيل معينه اركز عليها لحالها. احنا هلا كنا الترند انه كله هوريزونتال، اجيب سكيلز ودنيا وبعرف اكس وبعرف واي وبعرف زد فرونت اند باك اند فول ستاك. هلا بحس صار الموضوع حتى even one of the biggest companies بالعالم OpenAI سام ألتمان حكاها بقول لك there will exist a one person $1 billion company in which راح يكون هذا الشخص مثلا هيك حواليه مجموعه AI agents ما راح يبدلوا humans بس حيساعدوه to execute the repetitive tasks اللي بيحكي عنها المهندس عبد الله. عشان نربط اللي حكيتوه مثلا طلاب شوي، بحس النقطة اللي حكيت عنها اللي هو أنت يمكن يجي حدا يقول لك أنا والله بدي أعمل AI بشركتي وهو أصلا ما عنده البيانات اللازمة. إشي الطلاب بيقدروا يعملوا اللي هو مثلا أنت كيف تساعده يحط هاي الانفراستراكشر أو يبني البيانات من أساسها عشان تقدر تاخده للليفل الثاني. يعني هلأ ليش مثلا أنا وظيفتي بريسك للAI؟ لأنه إذا أنا بس راح أعمل
والله التقرير الاسبوعي والله اطبعه وابعته، لا انا وظيفتي زي ما حكى يعني المهندس عبد الله في خطر، يعني لانه الاي اي بتيجي بتدربه بتقول له والله هاي البيانات حطهم في هاي التيبل، حط هاي الجراف وابعتهم. فالنصيحه للي حاب يفوت مجال علوم البيانات او تحليل البيانات، مش بس يركز على الاشياء الاناليتيكال، اعرف كيف تحكي مع ناس بالبزنس، افهم البروبلم منيح، اعرف البزنس تاعك شو المشاكل تاعتهم، كيف بقدر انا استعمل البيانات اللي عندنا، لانه الاي اي مش كثير ادفانس بانه يعرف المشاكل البزنس لهي الدرجه، ولكن الاي اي يعرف اذا بالضبط تحكي له اعمل 1 2 3 بيعملهم، ايش ما كانت يعني الصعوبه عم بيصير كثير ادفانس. فهاي اشياء مثلا الواحد بده يركز عليها، انه لا انا كيف اكون كمان اورجيهم انه انا كمان بعرف عن البزنس منيح، بعرف عن الاستراتيجي منيح، حتى عن الداتا انجينيرنج اللي هي تجهيز الداتا. اذا انا ما عندي امكانيات اطبق اي اي بالمرحله الاولى اصلا، كيف انا اقدر يكون عندي السكيل سيت اجهز هاي البيانات عشان بعدين اجيب اي اي يعني. بس طبعا 100% الكلام على اساس انه في جاب كبيره بين بيجي واحد بنط على الاي اي وهو لسه مو عارف ايش يتطلب هذا الشيء اللي هو شيء. في ناس كانوا يجوني صدقا يعني، وانا I'm quite surprised. والشيء شفته كتير بالريسنت graduates حاليا in which I think of it as a good thing sometimes as a bad thing in which I would like to cast out. جاني شخص قبل فترة حكى لي أنا هيني درست AI والجامعة اللي درست فيها it's not a top university. أوكي عادي، بس الكوريكولم اللي هو أو الخطة الدراسية صح؟ للأسف ما بتركز على الثيوري كتير، يعني ما بتعطيك يعني basics of probability, basics of statistics، خلينا نحكي شوية احصائيات يعني شويه يعني كالكولس 2 ما كان ماخذ، يعني فورير سيريز مش ماخذها خلص يعني عيدنا. ف اجى حكى لي اوكي اسمع انا عندي فكره ستارت اب بدي اعمله. اوكي ذاتس فيري جود، ذاتس جريت، someone who's كذا بده يجرب كذا ماشي، بس بقول لي اسمع do I need to learn كيف الموديل بيتعلم هو بده يأسس exactly. انت بدك تعمل شركه، اذا بدك تساوي شركه او whatever ستارت اب بدك تتاكد انك انت بتعرف كل شيء من ناحيه، حتى خلينا نحكي مش كل شيء، الكور اللي هو الاي اي. انت مجالك اي اي، ما بتعرف شو الباك بروباجيشن، او ما بتعرف شو الجريدينت ديسنت، بتعرفش الديفرنت اوبتمايزرز الموجودين، بتعرف شو تنسر فلو من الاساس، بس بيعرف اللو كود تولز الدراج اند دروب اللي حدا منكم تفضل فيها in which things they are okay, they quicken the experience. بس انت كواحد لسه سوري جونيور فريش you need to at least focus on laying down the basics, the groundwork اللي هو راح يخليك تفهم كيف الاي اي بيتعلم. عشان لما واحد يجي يحكي معك يقول لك بدي ادرب LLM يعطيني اكيورسي الفلانيه على الداتا الفلانيه، you need to make sure how it learns. otherwise I don't think يعني it will end well. يعني هاي نقطة كثير مهمة يعني. اوكي عشان to build a frame لإلها اغلب نبلش بالاوبجكتيف للجامعة as simple as this. اوبجكتيف الجامعة الاساس منه two things. اول شيء جهزك لسوق العمل من ناحية ثيوري ترى، مش من ناحية الابليكيشن او to apply هاي الساينس. الجامعة مش مهمتها تجهزك لسوق العمل من وجهة نظري. this is what I believe و this is totally agree. strategically المسؤولين عن الجامعات تفوكس عليه. ليه؟ لأنه هو الطالب اللي بيتخرج لا هو ماستر الثيوري ولا ماستر الابلاي، فأتليست فوكس على الإشي اللي أنت تم إنشائك له استراتيجيكلي، وزع ريسورسك عليه، والابلاي راح يجي. وليش الابلاي راح يجي؟ نبلش عشان to apply any knowledge موجودة عندك، any experience موجودة عندك، تحتاج قبلها two level. أول شيء remembering. إيش يعني remember؟ I have القدرة إني أسترجع هاي المعلومة، بعرف أي كتاب أفتح فيه، بعرف أكتب the right keyword على جوجل سيرش، بعرف أكتب the right prompt على GPT to extract هاي المعلومة، فخلاص done. I can extract, I can remember it. النقطة الثانية هي understanding. هل أنا فاهم هاي المعلومة أو لا؟ وتقيس مدى فهمك لهاي المعلومة بتست بسيط. هل أنت قادر إنك تصيغها، تبسطها، تعيد تشرحها لصاحبك في الجامعة ولا ذاك؟ if you hit this level أنت you hit الأوبجكتيف تبع الجامعة done.
لانه وين بتصفي المشكله او الليفل اللي بعديه، الليفل اللي بعديه الابلاي بيكون جدا سهل لك. فيديو على يوتيوب على كورس معين معنى بشاي الى اخره، عندك انت فاهم، حافظ فاهم قادر على انك تطبق. بالجامعه ايش بصير؟ حافظ مو فاهم، أيوه. طب بده يطبق، فايش بيصير يسوي؟ بده ينجح، العمل بده يخلص. ايش هاي وجد بنصير نشوفها كثير بسوق العمل. شو تلاقي حدا عامل ستيب باي ستيب كيف يشتغل، ليه؟ لانه هو مش فاهم. او برن على اذكى واحد بالصف، والله هذا الواجب بس مرق لنا شوف لي هاي بتصير يعني اكزامبلز عشان واحنا شفنا وبجامعات شفنا اكزامبلز زي هيك فعلا. بس انه حتى في سوق العمل بصير يحفظ الستبس للشغل حفظ، وبالتالي يفتقد اهم تول له جد بتساعده يتطور وظيفيا بشكل صحيح، القدره على النقد. لانك انت مش حافظ مش فاهم، فما راح تقدر تنتقد الريزلتس اللي بتيجي عندك. وبالتالي وندخل بلوب ثاني سبيشلي مع الستارت ابس. اذا انت يو ار ستارت اب فاوندر او داخل بعمليه الاعمال، فاحنا داخلين ببارت الانوفيشن والكرياتيفيتي. فانت وذ اول ريسبكت انت هون الليفل البرودكت انت بدك تعلي عليه، صح ولا لا؟ بتكون فاهمه. اذا بدك تعلي عليه انت بتكون حافظ فاهم مطبق، يعني خاتم قادر انك تنتقد الاكزيستنج ساينس الموجود لتطلع بنيو ثينج. مش احنا بنحكي كرياتيفيتي وانوفيشن، فبتطلع بنيو ثينج. فانا ما بقدر اطلع بنيو ثينج اذا انا مو حافظ فاهم على الاقل. يعني للطلاب الجامعات جد، يعني اذا انت طلعت من الجامعه حافظ فاهم متعلم كيف تتعلم ومتعلم كيف تتعلم وتتعلم بسرعه، دن يعني انت 100% او من الاوبجكت تبع الجامعه حققته. وبليف من الكارير تبعتك راح تكون كثير سلسه وسريعه. ليه هذا الموضوع مهم؟ لما تيجي الفريش جراجويت لما يجي يتخرج باخذ وقت طويل عبين ما يتعلم. لماذا؟ لانه بيرد يرجع للثيوري تبعت الجامعه يفهمها عبين ما يرد يطبق. فالليرنينج كيرف تبعه داخل العمل كثير طويل مقارنه بحدا حافظ وفاهم. بليف مي والله بقعده مع المانجرز الموجود معاه يورجيه كيف الشغل. اوكي عشان هيك انت لحاله عرف الريزنز البيهايند، فخلص لحاله بدعس. فسريع تعلمه في العمل. يعني في الجامعه مره اخرى ركز، احفظ افهم، اتعلم كيف تتعلم بسرعه. اذا انت داخل بالتك سبيشلي ان اي ان داتا لازم تضيف اللاير تبعت السرعه ولا غيرك راح يعني انا شهادتي مش مجروحه عندك صح؟ المفروض ان شهادتي كويسه صحيح؟ وام نوت افيلييتد بالشاي، فالمفروض شهادتي تكون 100%. انا اعطيت كورس في شاي لطلاب مميزين جدا جدا جدا. لكن وانا بعطي الكورس تذكرت شغله، بحكي بحالي طب لو انا كنت بعمرهم واجا واحد مثل عمر يعني يعني بالخبره انه 3 سنين 4 سنين، اجا واحد عطى كورس، قديش راح يفرق علي وانا بالجامعه؟ سالت حالي هذا السؤال، وبعد ما اكتشفت انه اجابته بينت بعد ما خلصوا الكورس وقعدت معهم. حاليا الشباب احنا قاعد معهم نقعد مرات ويكلي باي ويكلي ميتينجز، بحب اشوف what they're doing just to see if the course actually has had an effect on them ولا لا. ف من الشغلات اللي لاحظتها انه today زي ما تفضل they can criticize things, they can بنقد الاشي. اوكي هاي صارت 78%، طب كيف 78% accuracy؟ wait ممكن في ليك بالداتا، ممكن في شيء that's misrepresented. هذا ختم. exactly ختم من ناحيه التكنيكال سكيلز ختم. هذا بس absolutely. شايف الشورت كت؟ هاي الشورت كت اخذت مني سنه عشان اوصلها. صح اخذت مني سنه، الشباب اخذوها بشهر نسيت قد ما شاء الله يعني قد ما كان الكورس حلو نسيت قديش اخذت 3 اشهر صح. انت هايلايت كمان انذر ليفل المنتورشيب قد هي جد مهمه والاكسلريت وبوست جد يور كارير. يس ابسولوتلي شغله يعني حتى even myself I'm sure you as well everybody here. لما الواحد يصير شوي يطلع خلينا نحكي بالسلم ان كانت سكيلز او نمبر اوف ييرز or whatever، بحس بتحتاج منتورشيب لسه اكثر صح. يعني today before I came here I just had like literally a 2-hour meeting with one of my good friends just literally to discuss things over. I have a very good friend who's technical، بقعد معه بقول له اسمع what do you think of this؟ have I done the right decision ولا لا؟ ما بيكون في فلتر بالنص، فبتشعر انه عادي ممكن يجي يعطيني كف يقول لي هذا غلط، انت اللي بتفكر فيه غلط. this is how... لانه اذا
ضليتني افكر حالي صح طول الوقت اول ستاجن راح اضلني بلاتود ما راح يعني كيف الاوفر فيتنج بيصير بالتريننج لوس ضله ثابت صح نفس الشيء ما راح انت تقدر تعمل نوع من الاوسيليشن تطلع صحيح. تنزل تطلع تنزل فالمنتورشيب هاي اعطتني نوع من عن جد بوست خرافيه لولا المنتور الشخص بعرف في شخص هو عارف حاله بعرفه من 10 سنين هو اكبر مني ومن 10 سنين لهلا بقعد معه on weekly basis. هاي يعني شغله للطلاب كمان اللي حابب يفوت مجال بحس احكي مع حدا وصل وين انت بدك توصل واساله ومش بس شخص 5 6 7 شوف يعني ايش عمل شو الكورسات اللي اخذها كيف وصل هون كيف يعني هاي شغله كتير كتير بتساعد من هاي الناحيه. اذا بدكم نحكي شوي مثلا عن مجالاتنا المختلفه اذا حدا حابب يفوت هذا المجال علوم بيانات AI product management تحليل بيانات ايش بيقدر يعني ايش الخطوات اللي بيقدر ياخذها لو هو طالب جامعه او لو هو بيشتغل ايش بيقدر يعمل اذا في حد حابب يبلش او انا اكمل على برضو تبني على 2 بوينتس ببلش اذا تدخل بالبرودكت مانجمنت فايند ذا رايت منتور صح صح يور منتور يعني سلاحك السري صراحه يعني اذا انت او هذا رزق صح يعني اذا ربنا رزقك بالشخص الصح تو منتور فانت راضي والدين 100% صحيح. يعني لسه ما بعرفش شو الفورمولا والبارامترز لها بس هي رزق شجره مش قاعد اعطيها لانه هذا الشخص تبع ال10 سنين ما اخذ قرش مني صحيح يعني just to let you know who is a very very good friend يعني يس يعني في المنتورشيب في عندنا تو ليفلز في شخص انت عارف شو بدك ف بورجيك الستبس انت عندك سؤال تطرحه فبيرد عليك بيجاوبك صح ولا لا. في ليفل ثاني من المنتورشيب وهذا جد الليفل السفاح الخارق. الليفل الاول انت بتتعامل مع الثينج اللي انت اي نو وانا بعرف اني انا ما بعرف انا بعرفها بس انا بعرف اني ما بعرف. الليفل الوحش الاشياء اللي انت ما بتعرف ما بتعرفها وما بتعرفها فاصلا ما راح تسال عنها. صحيح ابسولوتلي هذا الليفل هذا اللي جد بعلمك يعني لانه يس ف يعني تو جو بالبرودكت مانجمنت باث او حتى بالاي اي برودكت مانجمنت باث فايند ذا رايت منتور صراحه بيسهل عليك والاكسلريت يور جروث. عدم مؤاخذه الشقي من اتعظ بنفسه والحكيم من اتعظ بغيره. حدا مشى الباث ووقع بكل مطباته وحفره ليه ترد تمشي بنفس الباث مرحبا كيف تعلم من كيس غيرك 100% يورجيك كل الحفر والمطبات اللي وقع فيها على الاقل توقع بحفر ومطبات جديده صح ابسولوتلي يعني ما راح احكي والاليمينيت 100% بس ليفل وحفر اعمق صح اكبر شوي. في مهندس عندك مثلا لانه برودكت مانجمنت يعني ما له شهاده يعني صعب ما في شهاده بالجامعه اسمها برودكت مانجمنت. كيف انا بقدر هلا كطالب جامعه بلش والله افوت هذا المجال يعني هل والله افوت الديتا اول ولا انا ابني برودكت لحالي اول واحد بده يلاقي وظيفه مثلا كيف هالانتري بوينت يعني كيف اقدر افوت هذا هسه البرودكت مانجمنت فيه اكثر من انتري بوينت. في ناس بتدخلوا من البزنس سايد انتو تكنيكال وفي ناس برجت من التكنيكال انتو بزنس لانه هو كومبينيشن للاثنين يعني متذكرين الطوشه اللي بالنص أيوة. قاعد ما بين الكلاينت والاونرز والتكنيكال هو قاعد بالنص بيهندل بيناتهم فبده يكون فاهم على الكل. حكيت قبل شوي انه لازم تتعلم كيف تتعلم كيف تتعلم بسرعه. اذا انت بالتك واذا انت في البرودكت مانجمنت فانت كمان بدك تضيف في اللاير تبعت كمان لازم يكون في عندك ديبث وفي عندك جنراليست صح وايز كثير عام. غالبا بيختصروها بثلاث اشياء اساسيه بس هي اعمق من هيك بس بيختصروها بثلاث اشياء اساسيه. يو اكس هاي لحالها تخصصه بحر. باجي بحكي لك بزنس طب شو قصدك بالبزنس ايكونومي ولا فاينانس ولا مانجمنت ولا ماركتينج ولا بزنس ديفلوبمنت ولا ايش بزنس شفتوا كيف بحر محيط صح. والتك سايد تقاطعهم الثلاث ببلش بيطلع عنا كائن هيك
غريب ظريف. اسمه برودكت ايوه قاعد اسمه برودكت مانجر. الاسهل انك تبلش من وين ما انت. اذا انت جاي من بزنس سايد بلش بالبزنس سايد صح. وبلش تبرج على التكنيكال. اذا انت من تكنيكال سايد بلش بالتكنيكال وبرج على البزنس سايد شوي شوي. بس يعني الموست سنتر بدي احكي هون سوفت سكيلز الاساسيه بالبرودكت مانجمنت هي ليفل 1 وكلما بعده جد مع الوقت بيجي. بس هاي نمبر 1 اللي بدي احكيها سوفت سكيلز او حتى بقدر اسميها literally a technical skills. الامباثي كيف بقدر اتعاطف صح. نعم. اني اشوف الاشياء من وجهه نظر الشخص الثاني افهم مشاكله واحتياجاته. هاي كل المجالات هاي بتاخدك منيح نعم. يعني 100%. انا كبرودكت مانجر انت الماس انت الخبير بالبروبلم وانت اللي فاهم الوجع. تمام. كيف لما الطفل الصغير يروح على الدكتور فيطلع على اهل ابوه مثلا انه احكي له عن ايوه شايف الاب هون برودكت مانجر صح. بتطلع على الكلاينت بيحكي لابوه مش انه احكي للسائل وجعي 100% Definitely. صح. فيعني هاي يعني جد بريفلي just find the right mentor. اعرف انت وين البنش مارك تبعتك انت وين واقف وبريدج الجاب للاذر سيت اوف سكيلز من بزنس تو تكنيكال او من تكنيكال تو بزنس. يعني هاي اتوقع كمان إشي مهم للفريش فيك انه بس حاب تيجي بس خلص للفريش اللي كمان حاب يفوت بالمجال يفوت واحد من هدول الاثنين اسهل ما انه بس يفكر انا بدي اصير برودكت مانجر يعني اول ما يبلش يتخرج. بتوقع يعني يا تصير very good with software وتفهم والله اذا انا بدي اروح احكي مع السوفت وير انجينير اقول له ابني لنا كبسه عند فيسبوك والله ما بعرف غير اللايك شيء جديد هيك بدي اعرف طب انت كيف رح تبني هاي الكبسه. فانا بكون مختص فيها او زي ما حكيت والله انا بكون اكثر لا فاهم الماركتينج كثير منيح. بعدين شوي بفهم باخذ كورسات بس بدي افهم عشان لما احكي مع الشخص اللي راح يبني هاي الفيتشر. وهنا دخلنا على كسيت اوف سكيلز. في عندنا الناس السبيشالست اللي بيعرف شيء واحد ومتخصص فيه ما بيعرف شيء غيره. وفي عندنا الجنراليست اللي بيعرف بكثير اشياء بس مش متخصص بشيء. تمام. البرودكت مانجر او برودكت مانجمنت حدا بنيجي نحكي له تي شيب او حتى كمان في شيب. بمعنى بيعرف كثير اشياء وفيه ديبث كمان متعمق. بيعرف كثير اشياء وفي عنده ديبث بالماركتينج وبالفاينانشال مانجمنت وبالماركت ريسيرش وبالداتا اناليسيز والى اخره. عنده ديبث فيهم وعنده 1 or 2 اريا عنده الديبث فيها. وغالبا هاي الديبث العميق فيها هي الاريا اللي بلش فيها وبعديها بلش يتوسع على النقاط الثانية. وهون في نقطة كثير مهمة. كفريش جراجويت انت صعب تكون الديبث تبعك صح لانه الديبث بده ييرز بده وقت. صح. بس في نقطة كثير مهمة you can work على البريث التي شيب اللي فوق هاي صح. عريضة جاز تعبير بأكثر من اريا تشتغل عليهم to explore it. ما في شيء بيمنعك تقرأ كتاب هون وكتاب هناك تحضر دورة هون ودورة هناك. إذا أنت طبعا هذا ليس عشوائي. ليش ليس عشوائي؟ لأنه مرتبط بأنت جول واضح عندك to become a product manager بعد 5 سنين. صح. هيك بطل عشوائي. أما الحدا اللي اكسبلور كثير أشياء هو الماستر اوف اول. ايش نحكي ماستر اوف نان. صح. بضيع جاك اوف اول تريدز 100% دير بالك. بس once انت فوكس انه I will become a product manager اوكي I will add this layer لانه strategically aligned مع another layer بدي اشتغل عليها. فلا هيك صارت within a certain plan more focused اكثر. صح. مهندس عمر اذا حاب تحكي لنا حدا حاب يفوت علوم بيانات او AI كمان فريش وكمان حدا بيشتغل وحاب يفوت هذا المجال شو يعني الخيارات او شو الستبس خلينا نحكي اكثر خطوات. absolutely I think of them as the same لانه اثنين ممكن الاول الفريش ممكن شويه نولج عنده من الجامعه مخلص. اما اللي بيعمل كارير شيفت ممكن يكون عنده يعني ليتل نولج من الفريش صح. بس الفريكشن او الاحتكاك يكون كثير عالي عند الشخص اللي بيعمل كارير شيفت. وفي خوف كمان وريسك وخوف يعني هي اذا انت عالجت شوي حسيت انت
تعمل قرار شكلي اذا عندي مشاكل حياتيه راح احكي لا عبد الله دقيقة شوي يا عم. قال لا في بزنس لا، لو سمحت. اللي بيحكي فيه عبد الله انا صدقا شفته، ما اعرفش حدا منكم، انا شوي عندي يعني الذاكره عندي مرات بنسى مين حكى الاشي، بس انحكت شغله اللي هي ملهوش كورس او ملهوش شهاده، انت حكيتها ملهوش شهاده البرودكت. انا بحسه صدقا هي اتس ا فيلوسفي، it's something that you get out of experience, you get out of like it's not randomness, it's definitely that it's a final end goal that you need to follow. لانه متاكد في ناس كثير product managers that don't agree with what you say, right? And they think he's probably empathy. No, what empathy? في عندي انا بكوربريت، انا بشتغل في مايكروسوفت، هدول اذا ما كذا في أصروس. they use this sort of concepts, أصروس, this sort of way. Sometimes it's against humanity in a way that is absolutely toxic, right? And I actually believe the same applies to anyone who wants to enter this sort of data science. It needs not to be random. You need to have this goal. بالأخير when I even talk to people that I actually mentor, you're an engineer. يعني you're solving a problem, right? صح. There is a bigger problem and there are sub problems and there are micro problems. Those micro problems you solve them, then بلش تطلع لتحل the bigger problem. And by nature we are problem solvers regardless of what you are entitled من الجامعة. والله أنا مش مقابلة المحامين. You are an engineer. If you are solving a problem, you are an engineer. صح. Right? بس أنا biased لأنه برضو I have a degree. أنا مش مسجل by the way. or مسجل وعليه 500 دينار غرامة. I don't know which one. The way I look at it is very similar to what Abdullah has portrayed قبل شوي. There are some data scientists who are just focusing on the business side. Not my favorite type, but they exist. Of course, my personal opinion differs. وعادي يعني عندي آراء، وفي ناس بالعكس بيقولوا إنه البزنس data scientist is important. بس كمان برضه هون conflicts مع البرودكت مانجمنت in a way. يس هو قاعد يقرب على كتير وببعد عن هناك. وبسمي حاله بديتا ساينتست. فبتخيل يعني انه تكون انت واضح في تسميه نفسك، لانه what you call yourself is what you will do, right? As a data scientist انت تيجي لك data, you need to figure out if it makes sense ولا لا, does it align with the problem ولا لا. ف personally as an engineer, the way I started is that I make sure that my theory is sustained, ومتاكد انه جميع النظريات اللي واحد بيحتاجها عشان يدخل في الداتا ساينس زي probabilities, calculus, statistics وهدول حفظهم فهم. Thank you very much. Bingo. يعني جبتها. Later on you start to build on those skills and you need to make sure that هدول ما يوقفوا. يعني أنا بستغرب بقدر أدخل في مواضيع كتير لأنه أنا بسمعها وبقابل ناس كتير. يعني في الفترة الماضية قابلت عدد أشخاص والله يعني مرعب. بقول لك انا داتا ساينتست وانجينير وابصر شو، بس تعرف تكتب كود. طب هاي بروبلم، اعطيته تارجت سم بروبلم، اتس فيري فيري سمبل ان ليد كود اللي بحل على ليد كود. ما اعرف يكتب كود، بقول لي انا ما بكتب. لايك وات؟ كيف ما بتكتب كود؟ هو بده يصير داتا ساينتست. جايز ام فيري سيريس. هذا الشيء صار. هو هي كليمز انه هو داتا ساينتست. كيف انت ما بتكتب كود؟ you don't know how to program؟ لا انا تشات جي بي تي بكتب لي كل شيء. unfortunately because يعني واحد يكون كويس قلت له this doesn't align with my mentality and the culture I'm trying to build at the company. It's my responsibility as the CTO. I need to make sure that the people who are in my team, because it's my experience, بتأكد إنه programmatically they know how to write. بيعرف باش، بيعرف يعني لينكس، بيعرف يكتب بايثون at least the basic requirements. لو قلت له عندك problem معينة he doesn't care about the tools, he or she doesn't care about the tools. Programming is a tool بالآخر. language قصدي is a tool, right? back end framework either fast API, Django, Flask, it's a tool. تعتمد على انت شو النمبر اوف كاستمرز اللي حيفوتوا على الويب سايت تبعك، كم واحد راح يستعمله، تختلف. اما اذا في واحد بده يفوت على الويب سايت تختلف عن مليون، رايت؟
فديفينتلي خاصه اذا بالمرحله الاوليه، اذا انت بتشتغل في شركه عادي you're going up the stairs ولقيت شغل تمام. انا ما بيهمني هاي اول 8 ساعات، انا اللي بيهمني بعد 8 ساعات. هذا الوقت الذهبي. صح. يعني الوقت اللي sometimes you need to sacrifice your pleasure your entertainment to do something that will probably pay off بعد 5 سنين. بغير term to long term. Absolutely. I used to follow some methodologies. غيرت كتير during the way، بس اللي اكتشفته انه 2 hours a day 3 hours a day after your working hours قسمهم زي ما بدك is very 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 efficient. صح. يعني تقعد تحكي زي ما تفضل، عندك ايديا صغيره، بدي اعمل بروجرام يعرف هاي الكاسه هل هي كاسه ولا مش كاسه. انت بتبلش تحلم بدي اياها تكون على ويب سايت، هذا الويب سايت هيك، هذا كذا، في لوج ان لوج اوت. اذا ما حتى لو ما بتعرفها، حتى لو ما بتعرف تبنيها، انت جاست دريم. حدا مانعك؟ دريم، عندك ورقه وقلم واكتب انا بدي اعمل هيك هيك هيك، بدي اسمي البرودكت بطيخه، وهذا البرودكت بدي يعرف اذا كاسه ولا مش كاسه. I try to make sure انه انا احلم واكتب شو حاب اشوف من هذا الويب سايت. Then I reverse engineer my way towards the program. Okay. So in order for me to build a website, and I need to know front end. Do I need to write front end? طب okay, I don't have a lot of time. What should I do? Okay, في tools online تعمل front end بسرعة. Okay, what are they? عندنا إشي زي Webflow. Okay, fantastic. I will learn Webflow. I'm one of the guys that actually use Webflow. I'm a very happy customer today. I don't write front end, even though I use it on a daily basis. It gives you like a Silicon Valley style websites drag and drop style وفي شوية أكيد interconnections وcoding بس خفيف. You try to solve the problems based on المعطيات اللي عندك. Maybe you will not be able to pay for it لأنك بعدك fresh graduate مع كاش كتير فلوس تدفع على licensing وهيك. You go for the open source ones. تقعد مع الكوميونيتيز بتكتشف إنه في إشي اسمه GitHub، في إشي اسمه issuing، في إشي اسمه PR، شو هذا شو كذا. This is the way I learn. بس هذا الحكي مش بالشغل، هذا الشغل. صح. لأنه صدقوني الكومبيتيشن كتير عالية، النمبر اوف population قاعد بيزيد كل سنة والنمبر اوف بروجرامرز قاعدين بيزيدوا كل سنة، والاي اي بتحسن فبجوز يعني يجي يجرد. ايوه. بس هو بجرد صح، بس بيفتح نيو اوبورتونيتي لنيو جوبز، فبدك تستثمر الساعتين 3 اللي بعد عشان تضلك ريليفنت. صح. Can I tell you one thing that I do? Maybe I took a lot of time here, بس until today, unless it's a Friday or a Saturday, I make sure I have 45 minutes. Either it's on my phone ولا على اللابتوب. بسأل شات جي بي تي. زمان كنت ما أعمل شات جي بي تي لأنه ما في. بسأل شات جي بي تي بقول له اسمع، what are the current top 5 papers موجودين اليوم بالاي اي؟ فبقول لك 1 2 3 4 5. طبعا كل بيبر 5 صفحات ل 10 صفحات على اركايف اكس، وفي ناس بيشطحوا على 20 صح؟ فانا اي يوتيلايز ذا تول انه اوكي بقدر اقرا البيبر، بقدر اقرا الابستراكت والكونكلوجن. بالعاده بقول لك اقرا الابستراكت بعدين على الكونكلوجن، بعدين اذا عجبتك اقرا البادي صح؟ ف لا انا بخلي شات جي بي تي يوفر علي هذا الوقت صح اللي حكى عنه المهندس عبد الله. acceleration. I need to use tools that accelerate. Either it's a human as a mentor or as an AI as ChatGPT. اقرا كل يوم or at least خذ الدايجست بنسميه اليوم صح؟ الملخص من 5 different papers every single day. صح. حتحس نفسك انك يعني انت تملك العالم. لما تحس نفسك up to date هيك فيرجن، تحس حالك باتشت زي بجيت هيك الريليس ليتست ريليس، بتحس حالك تعرف كل شيء around you. فلما تيجي تعمل الستارت اب تبعك وتبني الموديل تبعك تحكي I've seen this before. ف 100% لا اكيد بالعكس. يعني شغله ما بعد الدوام هاي، يعني في كثير ناس بيقول لك والله انا بشتغل مبيعات بدي افوت مجال التكنولوجيا وهيك، تيجي تساله طب انت ايش عم تعمل بحياتك اليوميه تحاول تغير، بقول لك ما في وقت هيك. بس ما صعب يعني، في حتى في ناس ما بيلاحق جزء يعني الاسبوع، في الويك اند كمان تقدر تستعملها يعني تتعلم to make that shift. فانا 100% بوافق على شغله انه اذا انت ماشي بباث معين وحاب تروح باث ثاني بده يكون في مساله وقت، يعني ما في سمبل فورمولا انه انا لا في وقت بدي احطه عشان في مصطلح كنت امن فيه اللي هو 5000 hours. اوكي صح، to master something بدك 5000 ساعه عشان تحكي انه اما ماستر فيه. اليوم هذا الرقم من اصلا نص.
it's to your advantage. صحيح. يعني صحيح right 100%. شكرا كثير يعني very good insights. انا نفسي كمان تعلمت اشياء جديده اليوم، فانا متاكد وان شاء الله تكونوا استفدتوا. ودائما اعملوا فولو لشركه شاي، وفي عندي البودكاست كارير توكس، اذا اي حد مهتم انا بقدر احكي لكم اكثر عنه، واعملوا لنا فولو ودعمونا يعني. بس لازم نعمل سيشن how to land a job هاي we didn't touch on it كثير. هاي ضرورية، صح، لازم تفوكس هايلايت عليها. صحيح في اشياء محضر لها السيشن الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا كثير، شكرا.